عليكم السلام. الجماعة بتوع التراث بيعملوا فرق بين النبي وبين الرسول. يعني هذا الفرق لم يأتي من القرآن الكريم وإنما جاء من تخريفاتهم. الحقيقة أن هناك فارق بين النبي وبين الرسول في القرآن الكريم، بس هو كل الأنبياء رسل وكل الرسل أنبياء. لكن التعبير بتاع النبي بيختلف عن تعبير الرسول. فالنبي في القرآن الكريم بتعني هو شخص النبي البشري، يعني النبي محمد عليه السلام يعني هو شخص محمد بن عبد الله في حياته وفي شؤونه وفي علاقاته بزوجاته وفي علاقاته بالمحيط الذي حوله. من هنا فأي عتاب بيأتي له بصفة النبي، لأن هذه العلاقات فيها ممكن طبعا ليس معصوما، ممكن يخطئ ممكن ما يخطئش إلى آخره. ومن هنا تصرفاته البشرية التي كانت مستحقة للعتاب أو للوم جاءت له بصفة النبي، زي قوله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك. أو في موضوع أسرى بدر: ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. أو ما كان للنبي أن يغل ومن يغلل يأتي، يعني يغل يعني يظلم. أو ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي القربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. أو لقد تاب الله على النبي، تاب يعني إذا النبي وقع في خطأ، لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم. والله سبحانه وتعالى حين يأمره بالتقوى يأمره بصفة النبي، يقول لك: يا النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. إذا ده كله جاء بوصفه النبي. طيب الحديث عن علاقاته بزوجاته مش قال يا نساء الرسول، قال يا نساء النبي، وده اللي تكرر في سورة الأحزاب. أكتر من كده الحديث عن علاقته بالمؤمنين وعلاقة المؤمنين به، يقول لك: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي. ويقول لك: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. يقول لك: ويستأذن فريق منهم النبي. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. إذا بقى في كل ده الكلام عن النبي بشخصه وبعلاقاته، وهذا شيء مختلف تماما عن مدلول كلمة الرسول. عليكم السلام.